يو السلام عليكم l'équipe، راني عاود جيتكم فيديو جديد تاع Elden Ring. كما شفتوا في الفيديو اللي فات حبسنا في ال mission تاع هذا بنادم اللي حقروه وداولو القصر تاعو. دوكا راح نزيدو نافونسيو شوية في l'histoire تاعنا. نروحو نديرو mission تاع واحد ال personnage غادي نلقاوه à peu près هنايا، à peu près هنا، oui الا مانيش غلط راهو هنا. هاد ال mission تاع واحد الذيب، دوك نروحو ليه. نجيه منا من الفوق، او نقول لكم étape par étape كيفاش ديروا ال mission تاع هذا الذيب. هذا ال mission تاعو vraiment طويلة، انا غادي ندير لكم غير la première partie تاعو، غادي نديرو غير la première partie. ابونيونا واكتيفيو الجرس من نحط لكم الفيديو تلحقكم notification. ها وين الذيب راه هنا الفوق. هيا عاود ها الخفاش هذا راه يتبع فيا. شوف كاين كلاب، كاين طوال، كاين هذا الخفاش الراهج في Elden vrai راهج. voilà ها وين كم تشوف ذاك الديب. شوف مادام جينا لهنا سمعناه يعوق، voilà حتى l'essentiel تسمعو يعوق كيما هكا. بروفيتيو l'occasion لوتيو كاع واش كاين هنا. voilà ثاني حرز روحك، كاين هنا واحد الدب راه راقد، si ما ديرش النش déjà تحلب لي، منين تحلب لي ولا السلام عليكم. البين ندخل هنا وبحث. voilà تاعي باغي ندخل هنايا باه ندي واش كاين. شوف واش كاين. hache de guerre مليح، هذه ناكتيفيوها درك. Améliore les attaques chargées، هذه hache de guerre اميليوري هاد les attaques نضرب هكا. صح عليك. دروك مادام جينا لهنا وسمعنا الذيب هذا يعوق، شنديرو؟ نروحو عند كالي، عند ديك الكنيسة تاع la zone الاولى كاع وين ما سبونينا. غادي نروحو نسقسيو هذاك التاجر هذاك، نسقسيوه على هذا exact l'équipe. ها وين جا؟ ليه هنا. ها Wait, نهضرو معاه. Les hurlements des bois brumeux. The howl of a wolf. Hurlements I suppose he must. I know. Next time you hear the wolf, don't I just have. فهمنا، يعطينا واحد ال geste نديروه. I am of an old selling where the land has its only time. Let's say. شغل emote. مادام راني عنده نبروفيتي نشري شعالات النار ونشري هذا اش تيديرو هذا. Pierre flèche en os هذا نسحقو، هذه نسحقها مادام عندي نسحق نشري. زيد كمل نشري هذا. Goodbye. Voilà donc l'équipe نعاودو نوليو وين ما سمعنا هذاك الذيب يعاوق، نعاودو نوليو عندو ونقول لكم كيفاش تيتيليزيو ال emote اللي عطاها لنا هذاك التاجر هذا. Voilà l'équipe وراه وراه ملهيه. L'équipe نجو هنايا تحتو كيما رانا هكا تحتو، نسيليكسيونيو هذيك ال emote اللي عطاها لنا هنايا ما راهيش هنا، donc نختارو اي وحده نبدلوها نديرو ال emote claquer les doigts. Droit en avant, faire un signe. وين راهي؟ Voilà, claquement de doigts. هذه هيا utiliser. هكذا دوك يهبط لنا الديب. Voilà. من يهبط. Who goes there? Ah, Carly sent you. The name's Blood. He fled somewhere. Come tell me. I can offer you. Darrowell is and in need تنساوش of. بدو تهضروا مع les personnages تيقعد Darrowell يعاود is لك and in نفس need of a كيما راكم تشوفوا Darrowell is دوموندالنا nothing but a traitor. هذا داريويل. And in دوموندالنا باه نروحو نقتلو داريويل. هذا داريويل تنقول لكم وين جا. هاي ال map تاعنا. داريويل جاي هنا في هذا الحبس هذا. او هنا جو اقرب point sauvegarde اللي عندكم، اللي قريبه ليها كاع. نطلعوا عند هذا داريويل. ها وين هنايا داريويل هذا. هنا نروح هنا هاد البلاصة exacte. هاي وينه باينة في ال map. اكتيفيها. هذه كيشغل الحبس. هذا داريويل راه في الحبس. انت تدخل عنده للحبس. من تدخل عنده للحبس كاين هذه الكتيبة بات invoquer هذاك الذيب اللي هضرنا معاه. ها وين انفوكيوه هنايا باه يعاوننا باه نقتلو هذا السيد اللي راه مديرونجي. Rotting in a cell is no true justice. No. ها وين هذا داريويل. This is where it ends for you. عطاني السلاح تاعو vraiment مشيتي. السلاح هذا تاع داريويل هذا vraiment مشيتي، سلاح قوي بزاف كاع. Voilà مين كملنا معاه نجو عندو نقعدو نهضرو معاه. Right. Not to work for it. Don't say I'm not a man of my. نقعدو نهضرو حتى يقعد يعاود لنا في نفس الهضرة. He'll be sure I owe you one. That's enough chit chat. It's time we parted. That's enough chit chat. It's time we part. Voilà قاعد يعاود لنا في نفس الهضرة. كملنا ال mission تاع هذا الديب، كملنا la première partie تاعو. خاطش ال mission تاع هذا الديب طويلة بزاف بزاف. هذه l'intro تاعو كيما نقولو، بدا تتعرف عليها برك. That's enough chit chat for now. دروك l'équipe نكملو l'histoire تاعنا، نروحو نديرو هذا القصر هذا. هذه c'est une quête principale تاع ال mode histoire تاع هذا Elden Ring. روحوا للقصر. كاين برك تاع 70 طلع لي نشوف est-ce que انا شفت هذا الرابع. ايه هنا لو في كاميرا نطول ال personnage تاعي هذا هو قلت نجيب. صافي نجي هنا كبيرة كيما هكا. OK sans problème. ايوا واش كاين مثلا؟ ما عنديش مشكل. D'accord. نقول هذا القصر تاعنا، هذا القصر اللي غادي غادي نجري، ما نروحش على حبه حبه، ما نروحش درجه درجه. شفت على بالك.